مزيان. شبيه من اللوحات نتاعو. السلام عليكم الاخوان، حبيكم قناه عطيف، قناه التطبيقات والالعاب. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش تابونوا عندي وديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم عندنا واحد اللعبه ديال القياده، وهي قياده الشاحنه. راني عارف لعبناها لحد الان، لعبناها 2 مرات، يعني هذيك اللي لعبنا كما نقولوا الجزء الاول والثاني. اللعبه ديال القياده تاع الشاحنه ديال اليوم يعني مختلفه عليهم. هذه كتهز غير خشب وصنادق، وراها معروفه يعني اغلبيه يلعبوها. غادي نلعبوا شي ستاجات منها ونخليكم مع الفيديو. يلا وسينا على بركة الله. نديرها هنا احسن. يعني هذه ما خصكش تطيح حتى شي لوحه، ما تطيحهاش. الا طاحت شي لوحه ولا شي صندوق صافي تعاود من 16. شوف الطريق كي دايره. صافي يولي غير هكذا، علاش كتولي كيما شوف صافي هبطات شويه، معليش هادي خلي غادي تسمع. السرعة ما صافيش هاد الطريق هذا مزيان. سطاج جوج صنادق، نديرو غير هاديك اللي درنا بعيدة.
16-3. اوكي هذه قضية فيها الثلج. الأرض فيها الثلج. الثلج هذا بدأ. ستاج 4. وهذا فيها الثلج. يلا غير بلاتي. هذيك البلاصات اللي تحنا فيها ما تفرها. ايه هنايا.
16/5. يلا الطريق تبان شوية مزيانة ما نعرف. مزيان. شبيه من اللوحات نتاعو. يعني هذيك هي لعبنا 5 مزيان. يعني هاد اللعبة فيها 30/16. إذا الإخوان جربنا اللعبة نتاع قيادة الشاحنة اللي كتهز الألواح ولا الخشب ولا الصناديق، يعني وهي كتسوق في طريق واعرة وما خصكش طيح لا لوحة لا كارطون لا والو لا صندوق لا حتى حاجة. لعبنا 5 ديال السطاجات، انا كنت غادي نلعب 10 ولكن لعبنا غير 5 حيت السطاجات شوية طوال، كل سطاج ما عرفتش شحال فيه. وهاد اللعبة فيها 30 سطاج. اللي بغيتونا نكملوا في هاد اللعبة قولها لي في الكومونتير، زيدوا شي بارتيه اخرى. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما صافش تابونا عندي ديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بغيتونا لا بغيتو تكتبوا لنا في الكومونتير الفئة ديالها ودير الاسم ديالها، كذلك التطبيقات بغيتو نشرحوا شي حاجة كتبوها لنا تما. خليتكم على خير والى اللقاء.